بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم،
يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام.
يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح.
الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم،
يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام
يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح.
الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم،
يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا فتاح الملك القدوس السلام
يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح.
الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم،
يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام.
يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح.
الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم،
يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا خالق يا رازق يا فتاح، الملك القدوس السلام.
يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رازق يا فتاح. الملك القدوس السلام.